السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك الشباب نديرو واحد ليكزارسيس كونسيرنون السينيماتيك ديال سوليد. دونك كما كتشوفوا ليكزارسيس راني حطيتو في الاول ديال لا فيديو، راني خديت زعما غير لي دوني اللي نقدروا نحتاجوهم. دونك une barre AB de longueur L en mouvement par rapport à R0, tel que R0 de centre O et de base X0 Y0, un repère fixe, et R de centre A X Y repère lié à la barre AB. دونك عندنا في لي دوني تيتا واحد الزاويه ما بين فيكتور x0 و x، تلك x فيكتور x هو زعما الا درنا AB هي المنظم ديال AB سويفون x. دونك هي هادي في الشكل، هادي هي المنظم ديال، دونك هذا هو البوان B. دونك المنظم ديال AB سويفون x هو هذا، وعندنا لامدا سويفون x0 هي OA، هي الفيكتور OA اللي هو هذا الفيكتور OA. دونك في لا كيسيون الاولى شنو قالوا لنا؟ calculer V de B par rapport à R0 par la définition، يعني en utilisant la définition. شنو هي la définition ديال لا فيتيس؟ حنا درناها في الميكانيك دو بوين. دونك لا فيتيس ديال البوين B اللي هي appartient solide par rapport à R0. شنو هي لا ديفينيسيون ديال الفيتيس اون جينيرال؟ هي لو ديريفي بارابور لو طون ديال لو فيكتور بوزيسيون اللي هو او بي. فوالا او بي، حيت او هو لاكس اولا هو السونتر ديال لوبير ار 0 اللي بغينا نخدمو فيه. فوالا او بي، هادي هي لا ديفينيسيون ديال لا فيتيس. ولكن الا جينا للشكل ما عندناش الفيكتور ا بي او بي، ما عندناش يعني المنظم ديالو اولا التعبير ديالو ليكسبريسيون ديالو. دونك شنو غنديرو؟ نفكرو نطبقو علاقه ديال شارل. دونك او بي ممكن نرضيها هي او ا، ندخلو بوان ا بالعلاقه ديال شارل هي او ا زائد ا بي. دونك تعطينا دي سو دي دو تي ديال اش ديال او ا زائد ا بي، هادشي كامل بارابور ا ار 0. فوالا دونك دابا نفرق الديريفي. زائد دي ديال ا بي سو دي تي بارابور ار 0. فوالا دونك دابا نحاول نحسب كل وحده بوحدها. دونك دي ديال او ا سو دي تي بارابور ار 0 شحال كتعطينا؟ الا جينا هنايا الشكل شنو هي او ا؟ دونك دي سور دي تي ديال اش. شنو هي او ا هنايا؟ هي لامدا تي، هي لامدا تي سويفون اش، لامدا تي سويفون اكس 0، هذا هو الفيكتور اكس 0. دونك غنعوضو فيكتور او ا بلامدا سويفون اكس 0 دونك بارابور ا ار 0. فوالا دونك الديريفي ديال البرودوي كيعطينا البرودوي عفوا الديريفي ديال اف فوا جي تعطينا هي الديريفي ديال لامدا سوغ دي تي بارابور ار 0 فوا اكس 0 زائد لامدا فوا الديريفي دو اكس 0 سوغ دي تي بارابور ار 0. دونك الا لاحظتوا ان فيكتور اكس 0 سي ان فيكتور دو روبير ار 0، دونك غيكون فيكس في ار 0. دونك هادي كامله كتساوي صفر. شنو يبقى لنا؟ تبقى لنا الديريفي ديال لامدا اللي نديروها لامدا بوين. علاش ما درناش هادي كتساوي صفر؟ باسكو لامدا ايت ان فاريابل ماشي كونستانت، دونك كتفاري يعني بارابور لو طون، دونك ديبون دو طون. تبقى لنا لامدا بوين اكس 0. فوالا هادي هي لا فيتيس الاولى. دونك ندوزو لا فيتيس الثانيه اللي هي دي ديال ا بي سو دي تي بارابور ار 0 دي سو دي تي. دونك فوالا ا بي نشوفو ليكسبرسيون ديالها. ا بي هي ال سويفون اش سويفون اكس، دونك هي ال سويفون اكس بارابور ار 0. فوالا نفس الشيء نفرقو الديريفي تعطينا دي دو ال sur dt par rapport à r0 fois x زائد l d de x sur dt par rapport à r0. l هنايا كونستانت حيت قالوا لنا ا بي دو لونغور l، دونك ما قالوا l راه كتبقى كونستانت حيت لا بار كتفاري بحال هاد الشكل هذا وكتفاري سويفون تيتا، دونك كدور سويفون تيتا. دونك l هادي تعطينا صفر
حيت اصلا ال كونستون، يعني الديريفي ديال الكونستون كيعطينا صفر، تبقى لنا ال والديريفي ديال اكس. دونك الا لاحظتو اكس فيكتور اكس ابارتيان غوبير ان غوبير ابارتيان ار، ولكن حنا بغينا الديريفي في ار زيرو. دونك هنايا نطبقوا واحد العلاقه اللي كنت درتها في الكور ديجا ديال الديريفاسيون فيكتوريال. الا كنتو عاقلين شنو كتعطينا دي دو اكس سور دي تي بارابور الغوبير اللي كينتمي ليه هاد الفيكتور هذا اللي هو ار، هنايا فوالا، زائد اش زائد اوميغا ديال الغوطاسيون ديال اش هاد الروبير هذا ار بارابور الروبير الاصلي اللي بغينا فيه الديريفاسيون. برودوي فيكتوريال نفس الفيكتور فوالا، عندنا ال. دونك هادي عفوا هادي كتساوي صفر حيت عندنا اكس فيكس في الغوبير ار، فوالا تبقى لنا اوميغا ديال ار بارابور ار زيرو. دونك الا لاحظتو هذا هو الغوبير ار، دونك هذا هو الغوبير ار كيدير واحد الغوطاسيون بارابور هاد الروبير هذا اللي هو فيكس سوفون اش سوفون واحد لاكس اللي هو هذا هو اللاكس اللي تيدور عليه، و كيدور بالزاويه اللي هي تيتا. دونك اوميغا دو روتاسيون هي تيتا بوين سويفون لاكس اللي كيدور عليه اللي هو عندنا اكس ايغريك، دونك غيكون زد خارج، دونك سويفون زد. فوالا برودوي فيكتوريال اكس. دونك الا لاحظتو هنايا عندنا اكس كتمشي لايغريك كتمشي لزد، هذه هي العلاقه. دونك الا درت زد برودوي فيكتوريال اكس غيعطيني ايغريك، دونك هذه كامله غتعطيني ال تيتا بوين سويفون ايغريك. هذه هي دي ديال ا بي سور دي تي هو ار زيرو. فوالا دونك دابا غنجي نكتبها، دونك غنجي نكتبها هنايا دو في ديال بي ابارتيان اس بارابور ار زيرو كتساوي شنو كتساوي. نعاودو نكتبو ليكسبرسيون دي ديال او ا سور دي تي بارابور ار زيرو زائد دي ديال ا بي سور دي تي بارابور ار زيرو. فوالا كتساوي شنو لقينا في الاولى، لقينا لامدا بوين اكس زيرو زائد ال تيتا بوين ايغريك. فوالا هادي هي لا فيتيس ديال البوين بي بارابور ار زيرو. ولكن الا لاحظتو هنايا عندي اكس زيرو اللي هو فيكتور ديال ار زيرو، وهنا عندي ايغريك اللي هو فيكتور ديال ار، دونك خاصني نوحد هاد ليكسبرسيون هذا. دونك غندير الاسقاطات هنايا. قلنا نحاول ندير لي فيكتور هنايا باش نقدر ندير الاسقاطات. دونك هذا هو فيكتور اكس زيرو، هو فيكتور ايغريك زيرو. دونك ما بين اكس زيرو و ايغريك زيرو كاين الفيكتور اكس، دونك هنا غيكون فيكتور اكس، وعمود ديال الفيكتور اكس عندنا فيكتور ايغريك. ما بين اكس زيرو اكس عندنا لونغل تيتا. فوالا دونك مثلا الا بغينا ندير ليكسبرسيون دون ار نكسبريميوها دون ار، دونك هاد اكس زيرو خاصها ترجع اون فونكسيون ديال اكس و ايغريك. فوالا نديروها هنايا نكسبريميو اكس زيرو اون فونكسيون ديال الاخرين و اكسبريميو ايغريك حيت باقي نحتاجوها. فوالا اكس زيرو الا جيت هنايا ممكن نمدد هذا هنايا. فوالا هذا هو بغيت اكس زيرو، دونك كنمدد هذا. دونك هذه هي ايغريك، دونك درت الاسقاط هنايا ديال اكس زيرو على اكس تعطيني هنا كوس، دونك كوس تيتا اكس زايد ولا ناقص، هنايا تكون ناقص. دونك الا كانت هذه هي تيتا دونك هذه هي تيتا. فوالا عفوا وي هي هذه هي تيتا ناقص سين تيتا ايغريك. فوالا بالنسبه لايغريك دونك عندي هنا تيتا، دونك هذه هي تيتا. دونك بالنسبه لايغريك غنحتاج هذه،
كانت هذه هي تيتا، دونك هذه هي تيتا. فوالا تعطينا درت الاسقاط على إكغيك زيرو، تعطينا الكوس تيتا إكغيك زيرو. هنا ناقص سين تيتا إكس زيرو. فوالا دونك هنايا دابا إلا جيت نعوض في ديال بي بارابور ا ار زيرو، دابا نعوض بغيت في ار يعني اكس زيرو خاصنا نعوضها، دونك كتبقى لنا لامدا بوان اكس زيرو شحال قلنا فيها كوس تيتا اكس ناقص سين تيتا إكغيك. فوالا زائد ال تيتا بوان إكغيك سي كامبليك في بزيرو. دونك نحاول نكتبها على هاد الشكل. دونك في الغوبير ار، دونك شنو عندي سيفون اكس عندي لامدا بوان كوس تيتا. فوالا شنو عندي سيفون إكغيك، تكون عندي موان لامدا بوان سين تيتا هادي سيفون إكغيك بلوس ال تيتا بوان سيفون إكغيك، و زد تكون عندنا صفر. فوالا حيت كتحرك في لو بلون، دونك مكايناش لا فيتاس سويفون زد. ندوزو دابا للغوبير تاني، دونك دون ار زيرو في دو بي بارابور ا ار زيرو شنو كتساوي. دونك دابا بغيتها في ار زيرو، دونك خاص تكون عندي اكس زيرو و إكغيك زيرو، دونك هاد إكغيك خاصني نعوضها. دونك تبقى لنا لامدا بوان اكس زيرو بلوس ال تيتا بوان إكغيك شحال قلنا لقينا فيها كوس تيتا إكغيك زيرو ناقص سين تيتا إكس زيرو، شي كي امبليك في دو بي بارابور ا ار زيرو كتساوي غوبير ار زيرو. دونك شنو عندي في اكس زيرو، عندي لامدا بوان بلوس لو موان ال تيتا بوان سين تيتا. فوالا و إكغيك زيرو عندي ال تيتا بوان كوس تيتا، وهنا عندي صفر حيت لو موفمون في لو بلون. فوالا هادشي بالنسبة لا كيسيون الأولى. طلبوا منا ليكسبرسيون ديال في اولا نكالكوليو في بار لا ديفينيسيون. دونك في لا كيسيون الثانية calculer V de B par rapport à R0, et la même vitesse, en utilisant le torsor cinématique. Donc l'exprimer dans les repères R0 et R. Donc d'abord la question là, c'est la définition. Donc la question tienne également V B par rapport à R0 par le torsor. Et un torsor cinématique. Voilà. Donc نحاول نقلب الصفحة. Donc voilà, شنو تنعرفو على torsor cinématique. torsor cinématique اللي كنرمزولو بهذا الرمز هذا. فوالا في اللي هو اللي حيت كيكون المومون ديالو. دونك اولا التورسور تيكون عنده دي زيليمون دو ريدكسيون ديالو اللي هما لو مومون واحد لا ريزولطونت. في لوكا ديال تورسور سينيماتيك كيكون عندنا دونك نحطو دون ان بوين ا باغ اكزومبل تيكون عنده دي زيليمون دو ريدكسيون ديالو تيكون لو مومون و تكون لا ريزولطونت. في لوكا ديال تورسور سينيماتيك تكون عندنا هنا لا فيتيس اين بوين خدينا هنا البوين ا فوالا وهنايا تكون عندنا لا ريزولطونت اللي في هاد لوكا ديال تورسور سينيماتيك هي اوميغا ديال ار بارابور ا ار زيرو. فوالا تيل كو اش خصنا نعطي ليكسبرسيون ديال هاد لي زيليمون دو ريدكسيون دي لا فيتيس ديال لو بوين ا بارابور ا ار زيرو بيان سور هي اش هي الديريفي ديال او ا. وشنو عندنا او ا نبغيو عاقلين عندي او ا هي لامدا تي اصلا لقيناها هنايا او ا هي لامدا بوين سيفون اكس زيرو. دونك فوالا في دو ا هي لامدا بوين سيفون اكس زيرو.
وعندنا اوميغا روتاسيون لقيناها ديجا، فوالا ديال ار بارابور ار زيرو، لقيناها هي تيتا بوان سويفون زد. دونك فوالا هذا هو التورسور سينيماتيك ديالنا. دونك الا بغينا نحسبو لا فيتيس في لو بوان بي، ان بوان كيلكونك B appartient à S par rapport à R0. Voilà. ديك لا غولاسيون اللي كتكون ديال لا فيتيس في لي تورسور، الا بقيتو عاقلين كناخدو لا فيتيس، واحد لا فيتيس اللي تكون يعني معروفه، يعني تيكون عندنا ليكسبرسيون ديالها، ناخدو في هاد لو كا ا، لو بوان ا appartient à solide par rapport à R0 زائد تتكون لا ريزولطونت اللي هي في هاد لو كا هي اوميغا ديال R par rapport à R0 produit vectoriel AB. Voilà, produit vectoriel vecteur AB. Voilà, la vitesse ديال le point A قلنا هي lambda point x0 plus theta z produit vectoriel AB. Donc إلا رجعنا للشكل عندنا AB هي هي longueur ديال لا بار suivant x اللي هي L suivant x، صاتنا L suivant x. Voilà, lambda point x0 plus donc produit vectoriel صاتنا L، donc la même relation اللي درنا قبيله x y z. عندي زد برودوي فيكتوريال اكس تعطينا ايكغيك. دونك الا لاحظتو هنايا راه لقينا لو ميم اكسبرسيون اللي لقينا هنايا، فوالا سي لاندا بوان اكس زيرو زائد ال اوميغا ال تيتا بوان ايكغيك. فوالا دونك بلا ما نديرو لي زيكسبرسيون في لي روبير حيت غيبقاو لي ميم. ولا ديجا المهم في لا كيسيون الاولى ما كانوش قالوا لنا لي زيكسبرسيون، انا غير درتهم بحال هكاك. دونك هنايا نكتبوهم ديريكتومون دون ار شنو كتب لها في ار لامدا بوان كوس لامدا بوان سين lambda point cos theta moins lambda point sin theta plus L theta point 0. Theta point on a 0. Donc هنا قلنا ضم R0 V de B par rapport à R0 exprimé في le repère R0. Donc هنا صفر L theta point cos lambda L theta point cos L theta point C. Donc voilà, هذا هو l'expression ديال B ديال V de B dans les différents repères. دونك فوالا هادشي اللي كاين في هاد التمرين هذا، نتشوفو في التمرين الثاني ان شاء الله، ونتمنى تكونوا استفدتوا.